السلام عليكم، نتمنى تكونوا كامل بيان. بون اليوم ندخلوا نكملوا فرونسي، نديروا دوكا تروازيام بروجي اللي هو تكست اكزورتاتيف لابيل. بون هنايا عندنا تقدر تقول تكست اكزورتاتيف ولا لابيل سي لا ميم شوز. عندنا هنايا قالك اكزورتي، دونك اكزورتي معناتها اوردوني اون لونسون ان ابيل، دونك راك تأمر اون لونسون لابيل اللي هو النداء ياك. قالك دون لو بوت دو فير رياجير اي اجير لو ديستيناتير. دونك البوت تاعو الهدف تاعو شنو هو؟ faire réagir le destinataire et le faire agir تاني. genre هذاك الديستيناتير يدير ردة فعل ومن بعد يتصرف هي اجير. اوكي دونك شكون هو لو ديستيناتير؟ هو اللي يتلقى هذاك النداء. داكور. بون هنايا قالك لو ديستيناتور لونس سون ابل او ديستيناتير. دونك لو ديستيناتور هو المرسل، هو اللي راهو يمد في لابيل تاعو ياك، ومن بعد يلونسي لابيل تاعو النداء او ديستيناتير اللي هو المتلقي. داكور. بعد هنايا فوكابولار عندنا رياجير اللي هي يدير رياكسيون ردة فعل، و اجير هي تصرف، هنا يدير اكسيون. اوكي. من بعد عندنا هنايا لو تكست اكزورتاتيف، النص هذا تاع لابيل est un texte argumentatif. Donc, هو نص حجاجي. D'accord? Donc, il vise à faire réagir et surtout à faire agir. Donc, وش يفيز هنا؟ à faire réagir. يرجع لنا هذاك المتلقي يدير ردة فعل ومن بعد يدير تصرف. داكور. شغل agir راح يتصرف. داكور. من بعد نجو هنايا قالك لا فيزي تاع لابيل هي ارغيمونتاتيف بور فير اجير ياك. دونك تكتبوها كامله هكا، لازم ما تخلوش ارغيمونتاتيف وحدها سينو ما يحسبوها لكمش. كيما في التكست ارغيمونتاتيف نقولوا ارغيمونتاتيف بور كونفينكر. دونك هنا واش تشوفوا باللي البوت تاع لابيل والبوت تاع التكست ارغيمونتاتيف ماشي كيف. البوت تاع لابيل واش يدير؟ راهو يمدلك دي زارغيومون باش يحركك ياك، باش دير عفسه. باغ كونطخ التكست ارغيمونتاتيف راهو يمدلك دي زارغيومون بصح باش يكونفينكيك هذا ما كان. داكور. بعد هنايا قالك لو ديستيناتور سامبلي كونستامون دون سون ديسكور. دونك هنايا الديستيناتور اللي هو الكاتب رانا نشوفوه نلقاوه في النص. كيفاه نشوفوه؟ امبلوا دو برونون بيرسونيل جو اي نو. دونك يستعمل جو مع نو ياك، حيكون بريزون في النص. باغ اكزومبل يقول لك هنايا nous appelons tous les jeunes. دونك ندعو كل الشباب ياك. هناك تشوفوا استعملنا نو برونون بيرسونيل. ومن بعد هنا participons ensemble لنشارك معا ياك. بون هنا عندنا لو تكست اكزورتاتيف est organisé en 3 parties. دونك فيه 3 بارتي. دوكا راح نشوفوا لو بلان تاع التكست اكزورتاتيف. دونك لا بروميير بارتي هنا عندنا هي لا بارتي اكسبوزيتيف. واش يديروا فيها؟ اكسبوز لا سيتوياسيون نيجاتيف لو كونستا نيجاتيف. هنا راح يمدونا لو بروبليم في لا بارتي الاولى توجور ياك. وهنا كي يمد البروبليم واش يدير؟ يوتيليزاسيون دو لانديكاتيف، راح يستعمل لنا لانديكاتيف. هنايا دوزيام بارتي هي لا بارتي ارغيومونتاتيف. في لا دوزيام بارتي هنايا يبدا يمد لنا الحجج ياك، باش بصح هذوك الحجج ماشي كيما الحجج تاع التكست ارغيومونتاتيف، سون ديفيرون. شوفوا هنايا الحجج تاع لابيل كيفاش قالك se justifie par des arguments qui touchent plus les sentiments que la raison. donc les arguments تاع لابيل يتوش لي سونتيمون، يتوشوا المشاعر تاعك اكثر من لا ريزون اللي هو العقل باغ اكزومبل نقولوا. فهمتوا؟ ثاني هنايا utilisation du subjonctif. donc يستعملنا السبجونكتيف، يستعملنا الكونديسيونيل ولي فيرب دو موداليتي اللي هما pouvoir falloir devoir. donc هنا افعال الامر. هادوما نقراوهم في لا غرامير في الفيديو الجايين. بعد هنايا عندنا troisième partie اللي هي لا بارتي اكزورتاتيف. هنايا واش راح يدير؟ لونسي لابيل ديريكتومون، راح يلونسي لابيل تاعو ديريكتومون في لا بارتي troisième. من بعد واش يدير؟ utilisation de l'impératif verbe performatif expression de but. هنايا واش يستعملنا l'impératif ويستعملنا الفيرب performatif ويستعملنا تاني ليكسبرسيون دو بوت ياك. بون انا علاش قلت لكم لازم اونفان تعرفوا لو بلان تاع لابيل؟ دونك باسكو يعاونكم في لو كونتوندو.
باسكو هادوما لي بارتي دوك اللي قريناهم هادوما لي بارتي اللي راكم رايحين تحطوهم في الكونطوندو تحطوا له لو بروبليم تحطوا له لي زارغومون وتحطوا لا بارتي اكزورتاتيف كي لونسي لابيل تاعو ياك. بون هنايا انا جبت لكم اكزامبل هدايا باش تفهموا اكثر. بون في ليكزامبل هدايا هذا سي ان ابل قال لك لا روute de nos jours est devenue une véritable champ de bataille. قال لك الطريق تاع ايام تاعنا هادية راهي ولات فريمون ساحة تاع معركة ياك pour les conducteurs للسائقين دونك لي سوقوا طوموبيلات se livrera une guerre sans merci. دونك اللي راهي تشن حرب لا ترحم هي guerre sans merci هي الحرب لا ترحم. ومن بعد هنا قالك qui arrivera le premier دونك شكون يلحق الاول et dont les conséquences sont multiples دونك النتائج راهي عديدة هي des centaines de morts دونك مئات الموتى de blessés جرحى d'orphelins de veuves دونك اليتامى والارامل. بون هنايا هادي هي لا بروميير بارتي كيما روماركيتو ومدلنا لو بروبليم اللي كاينو. شنو هو لو بروبليم؟ البروبليم سي كو دونك واش راه يصرا في الطريق ياك. من بعد هنايا قالك pourtant tout cela pourrait être évité دونك قالك pourtant هاد الحاجة يقدروا يفيتوها سي les usagers de la route دونك إذا كان المستخدمين تاع الطريق étaient responsables إذا كانوا مسؤولين et de penser à la vie qui est très chère دونك ويخموا على الحياة اللي راهي غالية بزاف et qu'elle doit être vécue et préservée اللي لازم نعيشوها ونحافظوا عليها ياك. دونك هنايا راكو ماركيتو رانا في دوزيام بارتي هنايا بدا يمدلنا دي زارغومون وبصح لي زارغومون تاعو واش ماركيتو فيهم راهم il touche les sentiments plus la raison ياك. وقال لك لا في تري شير ياك الحياة غالية دونك هنا يتوشي لي سونتيمون ياك اللي لازم نعيشوها ونحافظوا عليها. ومن بعد هنايا قالك nous appelons دونك كي تشوفوا nous appelons هنا عرفنا بلي رانا في لا تروازيام بارتي اللي هي لا بارتي اكزورتاتيف. هنايا il va lancer directement l'appel دونك يستعمل لك هنايا فيرب بيرفورماتيف. هاوليك لو فيرب بيرفورماتيف هو ابلي هدايا فيرب بيرفورماتيف دونك نقراوهم بروشينمون في الدروس تاع لا غرامير. Verbe performatif par exemple qui m'a appelé, demandé ou l'a exhorté هادوما. Nous appelons tous les automobilistes donc راهم شغل ينادي كل مستخدمين السيارات ياك هما لي زوتوموبيليست à être prudent باش يكونوا حذرين. قال لك هنايا pensez à votre famille donc خموا على لا فامي تاعكم qui vous attend راهي تسنى فيكم. C'est ainsi qu'on permettra à tous les enfants de jouir des retrouvailles de leur papa donc قال لك هاد الحاجه اللي تسمح الدراري يستمتعوا كي يعاودوا يشوفوا باباهم ياك. بون هذا ما كان في التكست اكزورتاتيف اللي هو لابيل. جيسبر تكونوا فهمتوه. بون هاد الورقه نخليها لكم تحت في لا ديسكريبسيون كالعاده و بون كوراج.